السلام عليكم. نديرو واحد الفيديو جديد بالنسبه للديكومبوزيسيون ديال لي فراكسيون راسيونيل. دونك اول ما تكون عندنا واحد لا فراكسيون راسيونيل، اول حاجه خصنا نديرو هو خصنا نشوفو لو دوغري ديال البسط و لو دوغري ديال المقام. دونك لو دوغري ديال البسط هنا لو دوغري هو زيرو، دونك حيت عندنا كونستونت لو دوغري هنا هو حيت عندنا هنا برودوي، دونك لو دوغري هو 4 حيت عندنا هنا جوج وهنا جوج، دونك إلا ملتيبلينا لي فوا تعطينا دوغري 4. دونك عندنا لو دوغري ديال الفوق صغر من لو دوغري ديال التحت، دونك هادي بوين مزيان. الثانيه هي خصنا نشوف واش كاين، دابا حنا غنديرو لا ديكومبوزيسيون في ار، دونك لا ديكومبوزيسيون في ار اكس، دونك غنشوفو واش لتحت مفاكتوريزي مزيان. دونك عندنا يعني واش ساندي، يعني واش مفاكتوريزي مزيان، يعني واش معمل مزيان. دونك عندنا اكس موان ان او كاري، دونك معمله مزيان، هادي واش ممكن تتعمل. دونك في هاد لوكا كنحسبو لو دلتا، دونك باش نعملوها خصنا لي راسين، دونك كنحسبو دلتا نشوف واش عندها لي راسين. في هاد لوكا هادي عندها دلتا، غتلقاو دلتا كتساوي ناقص 3، دونك صغر من صفر، دونك ما كاينش عندنا دي سوليسيون في ار، دونك ما عندناش دي سوليسيون، دونك ماشي ما غتكونش فاكتوريزي. دونك الا كانوا عندنا دي سوليسيون باغ اكزومبل الا لقينا دلتا بوزيتيف، دونك غيكون عندنا واحد لا سوليسيون اكس 1 واحد لا سوليسيون اكس 2، دونك غادي هذيك هذا غنردو هو اكس موان اكس 1 فاكتور دو اكس موان اكس 2. دونك هاد لوكا ما عندناش حتى دلتا نيجاتيف، دونك غيبقى هاد لو تيرم هو هذا. دونك جوج حوايج كنفيريفيو، يعني لو دوغري ديال الفوق خصو يكون صغر من لو دوغري ديال التحت، ونشوفو واش هادي بيان فاكتوريزي. دونك هنا هادي بيان فاكتوريزي حيت هادي ما عندهاش دي سوليسيون في ار. دونك شنو كنديرو في هاد لوكا هذا؟ دونك لا ديكومبوزيسيون اف دو اكس غتكون مكتوبه على هاد الشكل، دونك اكس كاري بلس اكس بلس 1 زائد اكس موان 20 زائد اكس موان 20 او كاري. كنا شنو غادي نديرو فوق حيت هادي دو دوغري 2، دونك غادي نديرو هنا ا اكس بلس بي، دونك خص يكون شي دوغري اللي صغر منها. دونك هنا هادي دو دوغري 1، دونك شنو الدوغري الاخر اللي صغر من تحت هو الدوغري 0، دونك غنديرو هنا كونستانت، وهادي غنديرو حتى هي كونستانت. دونك باش نديكومبوزيو، دونك هادي لا ديكومبوزيسيون. دونك دابا الباقي هو اننا خصنا نلقاو ا اي بي اي سي اي دي. نعاود نكتبها هنا، دونك اف دو اكس تيكال ا اكس بلس بي اكس كاري بلس اكس بلس 1 زائد سي على اكس موان 20 زائد دي على اكس موان 20 او كاري. دونك خصنا نلقاو ا بي سي دي. دونك نسميو هادي اطوال. دونك اول حاجه غادي نملتيبليو هاد اف دو اكس في اكس موان 20 لو تو او كاري. دونك شنو غادي يعطينا؟ دونك الفوق غادي يعطينا 3 على اكس او كاري بلس اكس بلس 1، هنا يعطينا اكس موان 20 لو تو او كاري اكس بلس بي sur x au carré plus x plus 1 plus c
x moins a plus d. دونك بحال قلتي ملتيبليان، دونك غادي تختزل بحال تختزل، غتبقى لنا دي، غتبقى لنا واحد اكس موان ا، وهنا غتبقى هادي كيف ما تختزل، وهنا هادي من ليكسبرسيون ديال اف ما كتمشي ديك اللي كانت هي ديك اكس موان ا او كاري اللي كانت هنا. دونك اون دون اكس ايكال ان. دونك إلا عطينا اكس ايكال ان، دونك شيعطينا هنا 3 على واحد او كاري بلس ان بلس ان، شنو ايكال 3 sur 3 ايكال ان، ايكال نعوضو هنا. دونك إلا عطينا اكس ايكال ان، دونك هاد لو تيرم هذا غادي يساوي زيرو على شي عدد، دونك يبقى هذا زيرو هنا زائد سي زيرو إلا عطينا اكس ايكال ان زائد دي. دونك هادشي كيعني بلا دي ايكال ان. إلا عطينا اكس ايكال زيرو ان ايطوال، دونك شنو غادي نلقاو؟ دونك غنلقاو اف دو زيرو اش كتساوي بي على، هنا إلا عوضنا بزيرو زيرو زيرو زائد واحد، دونك غتبقى على واحد، دونك هي بلاش ما نكتب واحد. هنا عوضنا بزيرو غتعطينا سي على ناقص واحد اللي هي ناقص سي، وإلا عوضنا هنا بزيرو تعطينا هي زائد دي. شحال كتساوي اف دو زيرو؟ اف دو زيرو كتساوي، إلا عوضنا إلا شنو كتساوي اف دو زيرو؟ اف دو زيرو كتساوي 3 على واحد، وهنا واحد، دونك سي 3، دونك هادشي كيساوي 3 بي ناقص سي زائد دي، بحال لقينا كتساوي واحد، دونك هادشي كيعطينا بلا بي كتساوي جوج زائد سي. هادي هي الريزولطا لاش وصلنا. دونك إلا ملتيبلينا عاوتاني، إلا ملتيبلينا باغ إكس، ملتيبلي إيطوال باغ إكس، اشنو غادي نلقاو؟ نلقاو إكس اف دو إكس اللي هي 3 إكس على إكس أو كاري بلس إكس بلس أن إكس موان ا أو كاري كتساوي أ إكس أو كاري بلس بي إكس على إكس أو كاري بلس إكس بلس أن زائد سي إكس على إكس موان ا زائد دي إكس على إكس موان ا au carré. Donc on fait tendre x vers plus l'infini. Donc غادي نلقاو هنا، غنلقاو هنا فهاد لو تيرم هذا دونك زيرو اش كيساوي، دونك هنا كنديرو هادي على هادي، دونك غتعطينا ا اكس او كاري على اكس او كاري بلس سي اكس على اكس بلس دي اكس على اكس او كاري. دونك هادي كتمشي لزيرو، هادي كتبقى سي غتمشي هادي مع هادي، هادي تمشي هادي مع هادي، تبقى لنا زيرو إيكال أ بلس سي، دونك أ إيكال موان سي. دونك إلا عطينا عاوتاني الإكس إيكال أ موان ا،
en étoile اش غادي نلقاو moins 3 sur 4 moins a fois 1 plus b sur moins 1 au carré plus 1 plus 1. Donc si moins 1 plus c moins 1 plus d moins 1 le tout au carré. Donc ناقص 3 على 4 دونك ماشي ناقص 3 على 4 تكون بلس دونك ناقص A بلس B ناقص C على 2 زائد D على 4 شحال كتساوي ناقص A. دونك ناقص A من الأول ناقص A كتساوي C. دونك C B شحال كتساوي B كتساوي 2 زائد C. ناقص C على 2 زائد D على 4 هادشي كيساوي 3 على 4. دونك 3 على 4 D هي 1 دونك ناقص 1 على 4 هاد 2 غادي ترجع لينا تولي ناقص 2 غتبقى ليا سي زائد سي هي 2 سي ناقص سي على 2 بشحال هادي هي 2 على 4 ناقص 2 كتساوي 2 ناقص 1 على 2. وشحال كتساوي هادي كتساوي هادي ناقص 3 على 2 شحال كتساوي هادي كتساوي سي 3 على 2 دونك كتمشي هادي مع هادي تبقى لينا سي كتساوي ناقص 1. دونك بما ان سي كتساوي ناقص 1 وعندنا ا كيساوي ناقص سي دونك ا كيساوي ناقص 1 اللي هي 1 بي كتساوي 2 زائد سي يعني 2 زائد ناقص 1 هي 1. إذن أ كتساوي 1 بي كتساوي 1 دي كتساوي 1 سي كتساوي ناقص 1. دونك f de x égale x plus 1 sur x carré plus x plus 1 moins 1 x sur 1 plus 1 x moins 1 le tout au carré. Donc هذه هي la décomposition en éléments simples dans Rx. بالنسبة للوكا رقم 2 هي f de x est égal à x4 moins x plus 2 sur x moins 1 x
au carré moins 1. دونك شنو قلنا اول حاجه كنشوفو هو لو دوغري. دونك عندنا هنا 4 هنا 3. دونك الاول ماشي فيريفي. وهنا عندنا واش هادي ممكن تفاكتوريزا. دونك ممكن تفاكتوريزا. دونك هادي اكس او كاري موان 1 كتساوي هي اكس موان 1 اكس بلس 1. دونك هادي باينه. دونك اول حاجه نريغلو البروبليم ديال لو دوغري. دونك في هاد لوكا هادي غنجيو نحسبو هاد لو تيرم هذا اكس موان 1 اكس او كاري موان 1 شنو كيعطي اكس 3 موان اكس كاري موان اكس بلس 1. ونجيو نديرو لا ديفيزيون اوكليديان ديال اكس 4 موان اكس بلس 2 sur x3 يعني على هاد لو تيرم هذا x3 موان x كاري موان x بلس 1. دونك إلا درنا x4 على x3 دونك تعطينا هنا x. دونك هنا تعطينا موان x4 موان x3 موان x2 بلس x. دونك شنو تعطينا هي x3 بلس x كاري موان 2x بلس 2. دونك x3 sur x3 دونك سي 1. دونك هادشي كله نعاودو هنا. دونك 1 x3 موان x2 موان x بلس 1. دونك لا ديفيرونس سي 2 x carré moins x plus 1. دونك عندي هاد لو تيرم هذا. دونك انا درت موان. دونك عندي هاد لو تيرم هذا نسميه ا. هذا نسميه بي. هذا نسميه كيو. هذا نسميه ار. يعني عندي ا تساوي بي كيو بلس ار. داكور. دونك عندي ا. دونك عندي اكس 4 موان اكس بلس 2 quoi égal. Donc égal x3 moins x carré moins x plus 1 fois x plus 1. Donc هذا هو q plus le reste اللي هو 2 x carré moins x plus 1. دونك إلا قسمت على x موان 1 x au carré موان 1 كنقسمتها هنا على x موان 1 x au carré موان 1. دونك شنو هذا؟ دونك هذا هو f دو x. دونك هاد لو تيرم هذا هو هذا. دونك حيت هو اللي نشرت قبيله. دونك يبقى لي هاد لو تيرم هذا. دونك يبقى لي x بلس 1 زائد هاد لو تيرم هذا. بحال داكشي فرقت كان عندي المقام موحد وفرقته 2x carré moins x plus 1 sur x moins 1 x carré moins 1. اللي بغا يعرف هذا علاش كيساوي هذا دونك هو اللي بحال قلتي الا نشرت هذا غادي نلقى هذا حيت راه هي باش بديت في الاول هي هادي. دونك عندي f دو x هي x بلس 1 زائد 1 g دو x.
هاد جي دو اكس بشحال؟ دابا ناناليزي هاد جي دو اكس. هاد جي دو اكس الشرط الاول متحقق، يعني عندي الدوغري هنا 2 وهنا الدوغري 3. الشرط الثاني واش كاين شي حاجه خاصها تفاكتوريزا؟ وي، دونك هذا خصني تفاكتوريزا، دونك خصني فاكتوريزي. دونك جي دو اكس كتساوي 2x carré moins x plus 1 sur x moins 1 au carré x plus 1. دونك هذا فرقته، دونك هذا كيساوي x moins 1 x plus 1. دونك هادي مع هادي غتولي او كاري، دونك يبقى لي هذا. دونك الغيز دابا هو نديكومبوزي هاد لو تيرم هذا. دونك عندي جي دو اكس تيغال G de x est égal 2 x carré moins x plus 1 sur x moins 1 au carré x plus 1. Donc هذا غنكتبو على شكل x moins 1 au carré plus x moins 1 plus x plus 1. Donc هنا غادي ندير A هنا B هنا واحد C. دونك غادي نملتيبلي x g de x غادي نملتيبلي ندير x moins 1 au carré في g de x. اش غادي يعطيني؟ يعطيني a زائد b x moins 1 زائد cx moins 1 au carré sur x plus 1. دونك إلا عطيت ال x égal à 1 دونك شا يعطيني هذا؟ دونك يعطيني 2x au carré moins x plus 1 sur x plus 1 x égal à 1. دونك كتعطيني هي دونك بحال اللي قلتي ملتيبليت في جي، دونك مشى هذا مع هذا. دونك 2 ناقص 1 هي دونك تعطيني 2 على 2 زائد a. دونك إلا عطيت هنا يعطينا هذا 0 وهذا تا هو يعطيني 0. دونك a égal 1. إلا ملتيبليت في x plus 1 في جي دو x اش غيبقى ليا؟ يبقى ليا لو تيرم هذا 2x au carré moins x plus 1 sur x moins 1 au carré. ندير ونعطينا x égal à moins 1. تبقى لي هنا a، تبقى لي a x plus 1 x moins 1 au carré plus bx plus 1 على x moins 1 plus c. دونك إلا عطيت x égal à moins 1 دونك تعطيني هادي 2 تعطي 2 هادي ناقص 1 ما ناقصها تعطينا هي 2 دونك تعطيني 4.
دونك ناقص واحد مع ناقص واحد تعطينا هي 4. دونك هي واحد اش كتساوي، دونك إلا عطيت هنا ناقص واحد دونك تعطيني هادي 0، عطيت هنا ناقص واحد تعطيني هادي 0، دونك كتبقى ليا سي. دونك سي كتساوي حتى هي واحد، دونك سي إيكال 1. دونك إلا ملتيبليت في إكس يعني درت إكس في جي دو إكس اش غنلقى؟ غنلقى 2 إكس 3 موان إكس كاري بلس إكس sur x plus 1 x moins 1 au carré كتساوي ax sur x moins 1 au carré plus b x sur x moins 1 plus c x plus 1 هنا x. دونك إلا درت x envers plus l'infini تعطيني هادي تعطيني هادي، تمشي هادي لجوج كتساوي تمشي هادي لزيرو، تمشي هادي لبي تمشي هادي لسي. دونك بي إيكال 2 موان سي، دونك 2 موان 1 حتى سي إيكال 1، دونك سي 1. دونك شنو لقيت في التالي؟ دونك لقيت A إيكال 1 B إيكال 1 et C إيكال 1. دونك f de x شناهي؟ دونك هي x بلس 1 زائد واحد على x موان 1 أو كاري زائد واحد على x موان 1 زائد واحد على x بلس 1. دونك هادي هي لا فاكتوريزاسيون في لو كا فين تيكون لو دوغري ديال الفوقاني كبر من لو دوغري ديال التحتاني.